السلام عليكم. راني لحقت فرانكفورت، ما عجبتنيش، على بالي ماشي هادي فرانكفورت. شوف par rapport وين كنت في la Suisse، في la Belgique، شو راني مخلوع. الالمان ولات هكذا الزبالة. راني حاب نطلق راسي باش نعاود نولي الانجليز وخلاص. صح عندي واحد الشغل في la Belgique و نروح الانجليز، لازم نروح la Belgique. هيا خوتي تهلاو، راني نوريكم برك شغل حاجة منا باش تشد. شوف station منا بوليتزايا مزير وصاغر، ما يطلقوكش، بصح ماهمش مزيرين كيما كانوا طالقينها. منا نروح FlixBus هكذا، لازم نروح la Belgique، les trains غاليين la Belgique. هنا الناس كاع جانكية، الله يستر. هاد البلاصة هادي شغل ما عجبتنيش، والله أعلم. راني نشوفها أحسن، عباك كاع عرفت نقرا 10 في يديهم، الله يستر يا أخي. كاع كي المطامات كي لازم نقلع منها. ما مليح هاديك 20 أورو، بدا يبان الخاف في الألمان. 30 أورو ça va، هادي ب20. راني بديت نتفكر الخا تاع la Suisse، هذاك الغلا هذا خاصني كابا هكذا 40 أورو مليحة. ما عنديش الوقت. هذيك 100. بالك ندور شوية هنا فرانكفورت، عباش وين جاي ال centre. والله راني نضرب برك دوك، بصح عندي تليفون نشوف. او بدا الخا هنايا، ندور شوية في فرانكفورت هنايا نشوف. باقي هادو هما وين FlixBus واقيل. donc انا مازال عندي الوقت، دوك نسيي نبوكي ونشوف. دقيقة نروح نقرا ولا هادو هما FlixBus ولا لا لا.